ابو قزاره، فدوه لك القامه، خلي يثرمون بيها زلاط، اهم شيء التسالم. بس بعد لا تعيدها مهدي. ما اعيدها، يلا تعال اقعد لنا، خلينا نشوف فراوله بركة تجي. يلا يلا. نعمه الله، بس خليني اشيلها. صح شقاوات، بس قلبنا رهيف. كلش. قزاره، هاي البنية اللي حبيتها. والله صاكه. تأدب. شنو قضى يا مهدي؟ طق اخوك على مود بنيه؟ اي، اطقه وازيح الصحبة والخوه، هذا شيء يخصني. هاي حبيبته هاي. شوف شوف النزاك، شوف شلون تاكل. شوف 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 الجمال. جزاره، شوف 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 النظافه، خلص الكاكاو وخلت التشيز وين؟ بالجنطه مالتها على ما توسخ القاع، والله نظيفة. خويا يا نظافه، هي خلت التشيز بالجنطه. إيه؟ لو من توصل البيت تلحس الكاكاو وتظل بالتشيز. هاي شنو هاي؟ ايش مدريك؟ خويا انا مكسر البنات كلها على راسي، ايش مدريني؟ ها والله كلب، تعرف هاي سوالف كلها. شنو انا كلب مهدي؟ ايش فيك؟ حشد كلب. والله بي طعم هذا الكاكاو اللي يظل بالقاع مال التشيز. مهدي حنيت. ها. مشينا، خلينا نروح يم اهل حبيبتي بك تشوفها طالعه، يلا قوم لنا. اقول لك حيدر، هسه احنا ناكل لبلبي، ما ندري ان بيت حبيبتك وين. هذول اهل حبيبتي. طلعت. هذا طفل. لو مو ابوها براي وامها بألف راي، كا هسه عند وليدي يتلابس وياي. الله، شنو انت ذوقك؟ تلقى هاي الرنجه كلها نوى، شنو السالفة؟ والله ما فرخة هواي اظنها. فهمت. مهدي. باوع صاير بحالها، صاير عندها وليد. اقول لك انا شاك بيها، مسمي ابنها على اسمي. ها. خلي اصيح عن قزاره بلكي تباوع لي. يلا. قزاره قزاره. ماما ماما، هذاك يصير باسم الكلب مالتنا. نعل على والديك. هاي الكلب حتى لبلبه بطلت ما اريد، امشي لنا. امشي امشي. خوي مسمي على اسمك. اقول لك خاله، ما قنعت مهدي يتزوجني. يا خاله دعوه في الفرق، خليه يساتر عليه لا ينتحر، على الاقل يسخر لي، يجيب لي شغله، يجيب لي بطل زيت، عوفي. خاله انا ايش رايده منه غير بالحلال؟ اصلا انا عندي فلوس اشتري له سيارة واشتري له ملابس، 100 واحد يتمناني. والله دوختني بال100 واحد، كل ساعة 100 واحد 100 واحد، هو انا دخت منك. شفت مهدي شلون جرحتني؟ ابد ما متوقعها منها. يعني انت شو مسوي لها هالشحاقد عليك؟ مسميه الكلب مالتها قزاره على اسمك؟ خويا ما سويت له شيء، يعني انا خنتها ويا سبعة بروح ابيك سويت شيء؟ ويا سبعة؟ اي. ابد ما مسوي شيء، انت راح حتى اخلاق تفسدها، يلا انا رايح. وين مهدي؟ هم هاي هنا، لا لا ولا ما راح ابغى. شوفي خاله، هم فاطمة ما سلم علي، فاطمة سلم علي، فاطمة سلم علي، فاطمة سلم. كافي كافي لزقتي. اقول لك يمه، شنو اكو ناس ما عندهم اهل ظالين لازقين يمنا؟ شوفي خاله يضرب بسامير، ما يريد نجي بعد. ولك هاي مو بنت خالتك؟ تقابل غريبة هي؟ يما انا ما اقصد عليها، اقصد على هاي ام جبار، مو هم تجينا؟ اقول لك خاله راح اعترف له بحبي بلكت الله يقنع. يلا اعترفي له بلكت يقنع. اقول لك مهدي ادي اعترف لك بشيء. ادري ايش تريدين تعترفين، يلا اعترفي. مهدي انت ابن خالتي وانا احبك وانا غرقك فلوس، اشترك سيارة قزقز وكل شيء تريد اشتري لك. ايوه يعني هسه انت ايش رايده؟ اريدك بس توافق عليه ونتزوج، ايش بياني؟ 100 واحد تمناني. هم 100 واحد؟ ما خلصوا ذول 100 واحد؟ ما اقدر، يعني هسه انت من كنت صغيرة شو ترضعين شنو من حليب؟ والله انا كنت ارضع حليب اكياس. لا كات عذريني ما اقدر، ما نقدر نتزوج. شلون؟ يا ليش ما نقدر نتزوج؟ ما اقدر، مو انا هم كنت من صغير ارضع حليب اكياس، فهسه احنا اخوان بالرضاعه. الله لا يوفقك قافل، والله الا اجيبك. يما انا راح انام، مو تقعدوني. يلا يما نام نام، ما حد يقعدك، نوم العواف ان شاء الله. نام ان شاء الله، نامت عليك بلوكم 6 ظروف. فرانه. هلا فرانه. طبعا فراولة انا حبيتك كلش. انا هم حبيتك. حبيبتي فراولة انا احبك كلش. حبيبتي فراولة انا احبك. شنو الريحة؟ هاي جابش هنا، جابت يمه. لك هاي ما فيه؟ يعني يمه واحد حتى من يحلم بهذا البيت ما يرتاح، رايح اني. يا الله مشكلة، الله ياخذ عمرها ويخلصنا. اوف ربي متى نخلص؟ هذا اكل تفاح طاق من جوع. تعالوا لك، ولك انت منين وش عندك جاي هنا؟ اني جاي من بيت عم ابو فراوله. ها حبيبي العفو، براحتك براحتك حبيب قلبي. ابن عم العزيزه. ها قزاره، انت وين؟ قاعد بمكان، حتى ما خلانا اكمل الجمله. شنو القضيه؟ ولا طيب تفاحك هذا خالي كبو. ايش بهذا؟ يا ابوي. ايش بك؟ ولك مخبرك هذا وراي. وانت ضال وين المخابيل؟ ولك ما ادري، هذا مخبل هنا، شو جديد شنو هذا؟ هو يومي جاي مخبل هنا. يا ابي، انت جاي تسوي؟ مهدي، جاي اقنع بهاي البنيه تدز لي صورتها. يلا قنعها، خلينا نشوف وياك. عيني، دزي لي صورتك، والله ما حد يشوفها. بيك قلها، يلا قلها، قدسها بسرعه. حبيبتي، دزي لي صورتك، هذا صاحبي قام يلح علي يريد يشوفها. يا غبي، مسحها مسحها مسحها. شافتها، حضرتني. غبي، لك حيدر، تعبت اني. خيرك، ايش بيك؟ هاي فراوله جيرانك قمت احبها. لقد وقعت في الفخ يا هذا. هذيك جت، يلا انا اترخص، راح اروح، بعدين امر لك. راح تموتك فراوله. ولك ايش بقت بيها حتى تموتني؟ ها عود انت الشقي. الشقي؟ الاسد، الاسد يم الحب يصير جريذي. يلا روح روح. يا بنيه، عيني فراوله، بس خلينا نحكي وياك. ولك وانت منين تعرف اسمي؟ شلون ما اعرف اسمك؟ غير جيراني. دو خلا اطقك بالجنطة. والله لو تطقيني بحجاره ما افوت حالك. يوم عودتني مجال عود انت جيراني، غير حق الجار عالجار. فراوله عيني. هسه اصبر الا اصيح البابا. والله لو مو بابا اليوم ما اتحرك منه. بابا، هذا واحد يتحرش بيه ولحقني هنا للباب. وينه؟ وين اليوم صار السر؟ اقعد، انت مالك دخل، اقعد. اليوم ما امشي منه اذا ما تجي تعطيني مجال. خوف بابا عبال انا خاف. ولك هاي همته، تعال. لك هاي سويتها صدق. انا نعلع بحظي. تعالوا لك، تتحرش بانتظار. ولك يما، انت ايش بيك اليوم جاي تلهث؟ لا يما، ما بي شيء. ها يما، ايش بيش وصافنا علي؟ حريمات خلصت عمر عليه الشولات جايفه. هاي ليش هيك تسوون؟ هاي شنو، انت مو امي؟ اي مو امك، انت من كنت صغير ابوك لقاك بباب الجامع. ليش تكذبين؟ هو ابوي اصلا ما كان يوصل للجامع، مات سكران. يلا رايح، عايف لك البيت.